إيه الأصوات اللي أنا ممكن أسمعها لو أنا هسمع على الرئتين؟ يلا البس معايا السماعة وعلي الصوت عشان تعرف تسمع الأصوات. فلو أنا شخص طبيعي فهو ده الصوت اللي هتسمعه من الرئتين. أما لو الشخص اللي قدامك بيدخن فهو ده الصوت اللي هتسمعه من الرئتين. أما لو الشخص اللي قدامك عنده أزمة أو ربو فهتسمع الصوت ده. أما لو الشخص اللي قدامك عنده مية على الرئة فده الصوت اللي هتسمعه. أما لو كان في عدوى أو التهاب رئوي فهو ده الصوت اللي هتسمعه. وأخيرا لو طفل صغير وبلع حاجة وعملت له انسداد جزئي فده الصوت اللي هتسمعه. وما تنسوش تكتبوا لنا في التعليقات أكتر صوت مميز سمعتوه.